قضية جزيرة إبستين والتحرش الجنسي. عاوز أسأل العالم كله، التحرش لو سببه الجهل، لماذا يتحرش المعلم والأستاذ الجامعي؟ ولو كان سببه الفقر، لماذا يتحرش رجل الأعمال؟ ولو كان سببه تأخر الزواج، لماذا يتحرش المتزوج؟ ولو كان سببه الكبت، لماذا يتحرش طفل لم يبلغ؟ ولو كان سببه لباس المرأة، لماذا يتم التحرش بالمحجبة والمنقبة؟ ولو كان سببه الجسد، لماذا ينتهك الأطفال؟ زي جزيرة كان بيزورها ناس في أعلى هرم السلطة، سياسيين، رجال أعمال ومشاهير، مكان المفروض أنه آمن وراقي، لكن اللي خرج للنور بعد سنين كان حكايات عن استغلال، انتهاك، وأطفال اختفوا، وشهود اتقال عنهم مجانين، وبعدها اختفوا هم كمان. بنادي على كل المشاهدين وكل العالم إنه يرد علي وعلى سؤالي اللي أكيد ملوش إجابة. السؤال ده مش نظري، ده سؤال طالع من وجع حقيقي، من صدمة، ومن حق أي إنسان يشك ويتوه لما يشوف القبح ده بيتكرر بنفس الشكل مع ناس مختلفة تماماً. خليني أبدأ من داخل سؤالك نفسه. التحرش بيبدأ في اللحظة اللي الإنسان يحس فيها إنه فوق الحساب، فوق القانون، فوق الصوت اللي ممكن يشتكي، زي المدرس اللي يقفل باب الفصل، زي المدير اللي يستغل موظفة عارفة إن شغلها في إيده، زي رجل الأعمال اللي واثق إن اسمه أكبر من أي بلاغ، زي المسؤول اللي متأكد إن مفيش حد يقدر يقرب له. الفرصة مش الرغبة هي اللي بتصنع الجريمة. عشان كده نفس الفعل تلاقيه في الشارع وفي المدرسة وفي المستشفى وفي القصور. المكان ما بيخلقش الوحش، انعدام الرقابة هو اللي بيطلقه. بس خليني أسألك سؤال أبسط من كل ده، سؤال لو الإنسان جاوب عليه بصدق الجريمة تقع قبل ما تبدأ. لو سألت أي متحرش أو مغتصب، ترضى اللي بتعمله ده يحصل لبنتك، لأختك، لإنسانة تحبها؟ ولا واحد فيهم هيقول ولا واحد هيقدر يبص في عينيك ويقول أرضى. وده معناه إنهم عارفين إن اللي بيعملوه غلط، عارفين إنه كسر، بس بيختاروا يتجاهلوا الحقيقة طالما الضحية مش من بيتهم، طالما الألم مش داخل دايرتهم. الأطفال دايماً أول ضحية، مش لأنهم أضعف جسداً بس، لكن لأنهم أضعف صوتاً. ما بيعرفوش يصرخوا صح، وحتى لو صرخوا القليل يسمع. والأصعب من الجريمة نفسها إن ناس كتير بتعيش بعدها عادي، تضحك، تتصور، وتتكلم عن الأخلاق. وهنا السؤال الحقيقي مش ليه في ناس بتتحرش، السؤال الأخطر ليه في ناس تقدر تتحرش وتكمل حياتها ولا كأنها عملت حاجة. غياب العقاب السريع مش معناه غياب العدل. كل الحضارات عرفت معنى الحساب حتى لو اختلفت في شكله. يمكن العدالة تتأخر، لكن عمرها ما بتضيع. والشر صوته عالي، بس دايما عمره قصير. واللي عاش يكسر غيره بيفضل طول عمره عايش خايف من ورقة، من اسم، من ذكرى. ودورنا احنا ما نبررش، ما نسكتش، وما نحولش الضحية لسؤال. التحرش مش لغز، اللغز الحقيقي ازاي إنسان يقنع نفسه إنه من حقه يأذي ويكمل عايش.